السلام عليكم ورحمة الله. هذا المنتج اسمه حلا زهيمنت أو حلا النعناع من شركة DXN. بالنسبة لفوائد هذا المنتج، يساعد في التخلص من احتقان الحلق، كذلك يلطف الحنجرة ويزيل البلغم ويخفف السعال، إضافة إلى أنه هو يعطر الفم ويخلصك من الرائحة الغير مرغوب فيها. كذلك يخفف التهاب الجيوب الأنفية ويمنحك الشعور بالانتعاش والثقة بالنفس عند الاختلاط بالآخرين والتحدث معهم. بالنسبة لمكونات حلا النعناع، هو زيت النعناع، وكذلك كالعادة مضاف لهذا المنتج خلاصة جانوديرما، خلاصة الفطر الريشي. طبعا هذا الباكيت مالته ب 12 ظرف، وكل ظرف يحتوي على 24 حبة، يعني بعدد كلش كبير، وبنفس الوقت يكفيكم مدة كلش طويلة. إضافة إلى أنه أكثر وقت تحتاجون هذا المنتج به هو فصل الشتاء.